نهار كبير هذا، وشكرا، تحية لناس كازا، كبروا بينا الصراحه. نهار كبير هذا وجبرتونا كنتواجدوا هنايا في محل الصديقة ديالنا، افتتاح الصالون بليونير عند الصديقة ديالنا ملاك. جينا افتتاح، ديك الشيء داز يا سلام، وكنشكروا الصحافة اللي استضفونا، وصراحة كبروا بينا، فوجنا مع الاخت ديالنا، وديك الشيء داز الحمد لله، كلشي مزيان. كي جاك الجمهور الكازاوي اليوم؟ لا، الجمهور كازاوي رانا ديما مع كازا اصلا. انا تقريبا كل شهر عندي سواري في كازا، كل شهر كنجي نخدم هنايا في كازا، في عين دياب، في بينجا. فاضل. عند فاضل خويا، يلاه نعطيه التحيه، والله الا التحية نحن فاضل مع المنبر ومحمود و l'équipage بينجا كاملين. لا يخطيك. الراي تبارك الله كتلعبوا على الجمهور بزاف، كيكون عندكم واحد التجاوب كبير مع الجمهور، ولكن ما كديروش الانتاجات بزاف. علاش هذا المشكل هذا؟ ما كنعملوش الانتاجات حيتاش كتجي تشوف كل واحد كيفاش كيغني، كل واحد طريقه الغناء ديالو، فهمتيني؟ كاين بزاف ديال الناس كيغنيو الراي، ولكن كل واحد بالطريقة ديالو. ودابا حنايا في الاول بدينا كنا كنعملوا les conférences ونجحوا وعجبنا الحال وتفاعل معنا الجمهور، بدينا كنخرجوا دابا الحاجات الجديد بالنسبة ديالنا. تكون ملك الراي بيناتنا، ما سمعنا حتى واحد. ملك الراي، ملك الراي شنو نقول لك، الله يرحمه. حسني. حسني، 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 السيد هذاك بدون مقارنه، والله يدخل الله لا. يدخل عليه الرحمة والمغفره. الله يبارك فيك. كاين شي جديد؟ كاين جديد ان شاء الله في هذه السيمانه، ان شاء الله ينزل جديد. صورنا كليب في دبي، شي حاجة في المستوى، نتمنى تعجب الجمهور، وان شاء الله حنا ماشيين، حنا كنتحسنوا. لا يخطيك. الاستضافة ديال المغرب ديال كاس العالم 2030، كيفاش حسيتي بها وكيفاش جاتك؟ احسن حاجه، احسن حاجة اللي سمعناها في هاد ال3 سنين اللي دازت هي ان شاء الله نشوفوا استضافة كاس العالم، تطوروا بزاف الحاجات ان شاء الله، ويتبدلوا بزاف الحاجات، وان شاء الله نديوها. لا. لا شدوا حال، دير النيه. كلمة اتحاد طنجه، اش بغيت تقول لهم؟ اتحاد طنجه شنو نقول لك، فريق هذاك ولد المدينة ديالي، الله يوفقهم والله يوفق الجميع. شوف حنا مع المغاربة كاملين، حنا كتشوف واخا كنكونوا كنبغيو واحد الفريق اللي هو كيكون ولد المدينة ديالنا، ولكن نهار اللي كيكون شي فريق من المغرب ما لاعب شي برا المغرب، راه كاملين كنكونوا معاه. لا، واحد الكلمة ديال واحد السيد مات البارح، واحد اللاعب ديال الوداد فالو. الله يرحمه الطوري، والصراحة هذيك السيد الله يعمره سلعه، والله يدخل والله يجعله من اهل الجنه، هادشي اللي لا يخطيك. الله يبارك فيك. اخر كلمة للجمهور. تعازينا الحارة للعائلة ديالو تاهي. الله يبارك فيك. واخر كلمة من الجمهور، كنموتوا عليهم، كون ما كانش الجمهور ما نكونوش حنايا. الله يحفظك. نهار شكرا كبير. جزيلا. شكرا. الله يحفظك، الله يبارك شكراً. فيك. لا.